لبنانية طبعا لازم تحب تدش مطرب مميز لبناني. مطرب مميز لبناني او مطربة تحبين تسمعي لهم. انا بسمع عراقي. طيب غني لي اغنية عراقية. هو لا هون بلشنا يعني بالصعب صراحة. لا ما زين. انت بدنا اغني لك؟ ايه الها اهدي لي اياه. بس مو زين طالع قبال الكاميرا واحكي. هيك لو مقطع اهدي لي اياه الها. شو هاي صعب هذا الخيار. لا هيك نغطيك يلا. ما حافظ اغنية والله، ما جاي احضرني. يعني اول ما تعرفت عليها لهسه ما هادي لها اغنية. اول غنية هديتني اياها شو هي؟ مال وائل كفوري. يلا يلا اول غنية يا حبيبي شو يتعرفوا؟ اتذكروا. ها؟ فاتنة. الفاتنة. ايه يا ما سمع الوالد. مال المهندس. لا مال ماجد المهندس. يا هو فاتنة. ايه ما حافظ ولا ما؟ لا والله. زين شلونك بالشعر؟ مو قوي. بلا قوي بالشعر. صدق؟ لا والله لا والله. اي شيء من الدراسة. والله ما حافظ شيء. شنو هاي؟ انا بقول لك شعر. ايه حبيبتي قولي. بقول لك عراقي ولقيت بعشرتك بغداد. الله. هم شايف عراقي يعوف بغداد. الله.